سيارتي انا باقي. والله تعبت، الى متى ابقى هيك؟ اروح اسوي اللي ببالي وشي يصير خليه يصير. ايه، لازم اخربط روحي حتى اكسر خاطر الناس وابين صدق انا مكسور. خلنا اخرج من هنا حتى الخطة ما تتكمل. طيب حالك حبيبي. حبيبي، لسه ناطر، ايش قد تاخذ؟ يا اخوي اصعد، صديق كذي، اصعد اصعد. لا عمي، ما يصير، اذا ما تقول لي ما يصير. عمي، انا رجال اخاف الله، اذا اعطيتك قليل يصير حظ وبخت، واذا اعطيتك هواي نطلع مقطوطين. عمي، سولف، ايش قد تريد؟ ثلاثة، زين؟ ابو الزين، يقولون ابو كريم. تدوى طبق على هذا بالاسواق، اريد باكيت سجاير، تعرف ما اقدر امشي رجلي. اي، صار بعيني تدلل، هذا ابو الاسواق، طيب. سيارتي انا باقي بس هي هاي مصدر رزقي، والله مطلوب عليه، يا ربي سيارتي. ظهري انكسر والله، الله لا يوفقك لك عمي، وراي كومة لحم الظهر، ايجار وراي، اقصادها ما مكملة يا ها حبيبي، ايش بيك؟ اخوي. يابا، كسر خاطر عليك، ايش بيك؟ اخويا صاحب تاكسي، يعني صعدت واحد وياي، اعطاني فلوس، قال لي رجله مكسوره، قال لي جيب لي سجاير، جيت لقيت السياره ما وين وجهي، والله ماخذها من اقساط. الله يعونك حبيبي، سيارتك ما بيها فايده. وين اروح؟ والله ما ادري وين اروح. امشي، خل نروح للمركز نقدم دعوه. والله ما أدري.